السلام عليكم، لاباس بخير؟ مهنيين كي دايرين؟ الحمد لله. نتمنى تكونوا في صحة جيدة، سلامة الجسد وهدوء الروح، هذا هو اللي مهم. والصحة فيض الهكاوي. انت عاوتاني خرجتي لينا بواحد التحليل محير للعقول. انتم غادي تشوفوه من خلال هذه القراءة اللي غادي ندير ليه، وتشوفوا العقل الهكاوي شنو كينتج. زعما يبدع. قال لك اتفاق اسرائيلي مغربي من اجل الاطاحة بالجزائر. فاش؟ في كرة القدم. وياه كيف كتسمعوا هذه الخرجة الإعلامية ألالا أسيدي ديال حفيظ الدراجي، هذا الإعلامي ديال بي إل سبور اللي ولا كيدخل راسو حتى في السياسة ولا يفقه شيئا في السياسة. والصحفي مرارا وتكرارا كيقولوا لك الناس الفقهاء خطيك من السياسة، ولكن كتأثركم دائما ذاك الفكرة، ذاك نظرية المؤامرة. منويين. واش عرفتي شنو كنقولوا حنا؟ المنوي كمل من عندك. راه يظهر على ان العقل ما كاينش عندكم الفوق، راه كاين عندكم في المؤخره. اقسم لكم بالله العلي العظيم لا تجيدون التفكير. دابا اسرائيل تم التحضير ديالها عاوتاني نتيجه الطرد ديال داك الممثله في الاتحاد الافريقي. حقا ما حقا بغات تنتقم من الجزائر. فين؟ في الكاف. الله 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 الله، واش من تحليل هذا؟ هذا مسيو عمك القجع ترفع له القبعه. قال لك يجب استئناف الحكم. ما قابلينش بداك الحكم. علاش؟ لانكم خلطتوا ببساطه بين ما هو سياسي وما هو رياضي. ومسيو حفيظ الدراجي كي غادي نقرا لكم دابا قال لك اسيدي علاش الوداد مشات على تونس العلاقات ما بقاتش طيبه مع المغرب. اذا فين خاص يمشي المغرب؟ خاص يمشي حتى لمصر. وثانيا ذاك الرومبوان غير صالح، لان الرومبوان يدار في السياسه يمكن، في الدبلوماسيه يمكن، في الويل الكحله يمكن، ولكن في الكره لا. سي محمد كاين قانون ديال الكاف فاصي حفيظ الدراجي، لا مجال لاقحام السياسه في الرياضه، وهذا الشيء كينص عليه القوانين الدوليه كاع اللي كتاثر الرياضه. لان الرياضه مديوره غاسي حويفيض، مديوره الرياضه من اجل التقريب المواطنين ديال الدول، من اجل التقريب ولا تحقيق ذلك التقارب بين الثقافات. واش ما عارفينش؟ واش نتوما كلشي عندكم مخلط؟ واش كلشي عندكم مأثر بالمؤامره؟ بماذا تفكرون؟ واش البوصله ديال التفكير وديال المنطق صافي كاع فقدتوها؟ قال لك مؤامره ديال اسرائيل. مسيو القجع ترفع له القبعه. والسي القجع حياك الله، والله لا ترفع لك القبعه. ونتمنى ونعم سيدي حتى ذاك هذوك التذاكير اللي قلتي بان لن اتوانى في تقديم المعنيين بالامر الى العداله، هذوك اللي تلعبوا في التذاكير ديال المونديال نتمنوا حتى هذوك تشوف معاهم نسيو القجع. لان الشعب المغربي بالحق بهاد الخرجات ديالك وهاد التدابير ديالك ديال الجميع والله العظيم الا ترفع يرفعون لك القبعه. الله يرضي عليك يا مسيو القجع، الله يرضي عليك. زيد لقدام، سير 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 بالله، سير الركراكيه، سير غادي تضرب في العارضه وتخرج. هاد الجزائر اللي ما بغاوش يطيحوا النيف ديالهم ويخلطوا ويجعلوا ما بين السياسه والرياضه، لا خاصهم يطيحوا الارض. يعرفوا بان لا يفقهون لا في الرياضه ولا في السياسه ولا حتى في شي حاجه حديثه. والقوانين الدوليه والسي حويفيض، القوانين الدوليه اللي كتاثر كره القدم ولا جميع الرياضات كتنص على ان ما خاصش تخلط ما بين السياسه والرياضه. وهذا الشيء جا في داك الشيء اللي خرجت به اللجنه اللي كانت مكلفه بالنظر في هذا الموضوع بالضبط. لم تقدم ادانه للمغرب على عدم الحضور ديالو، ما عجبهمش. دير لي الرومبوان ونبزز عليك تفوت لهيه، يعني نركع المغاربه. وتركع انت السي محمد. المغربي مازال ما عرفتيش، المغربي ما كيركعش السي محمد. المغربي والله لا ركع، لا ركع لواحد اللي هو ذيلون اللي هو دار فيه الخير، واحد اللي صنعه هو ساهم في الصناعه ديالو، ساهم في الصناعه في التحرر ديالو، ويجي يركع ليه دوزني انا على الرومبوان. لا غادي يمشي ديريكت. وثاني فين راه الجمهور اصاحبي؟ فين راه الجمهور؟ راه كيجي الجمهور. واش كتفهموا؟ واش كتختلقوا بحال هاد الذرائع دائما باش تفسدوا العلاقات ما بين الشعبين؟ أي نظام هذا؟ أي نظام هذا؟ هذا نظام خطير يجب استئصاله، ولكن النهاية ديالو جاية على الأبواب. تعياو ما تنوضوا فيه، تعياو ما تقعدوا في هذا النظام الهارم، النظام الديكتاتوري. لا، آيل للانهيار. البشائر ديال النهاية ديالو على الأبواب، خذوها من عندي. لا دابا بحال داك الغريق كيقلب يشد في أي قش. لا راه حنا كنشوفوا ما يحاك وما يقال من طرف الإعلام الغربي بحق الجزائر، وهذا الشيء اللي كيجرى في الخفاء ولا في العلن. لأن دولة الجزائر دولة موالية لإيران، دولة تقوم بتوشويش في الأفريق، الوقت اللي الدول الإفريقية كتجري على فرنسا وهي شادة فيها وكتزيد عاد تكرس الاستعمار ديالها. إذا ديكاج فرنسا وتابعها حتى الجزائر. أنا غادي نعطيكم مقتطف من هنا من واحد المجلة اللي سميتها فينيك، وجابوا فيها استشهاد
الامبراطور الاعظم مسيو حفيظ الراجي قال لك بان هذا الشيء تواطؤ اسرائيلي مغربي. طز يا ودي التفكير لما قالوا التفكير. وخليك من السياسه ايها الفقير مش عويد. خليك من السياسه وخليك من ذاك التحاليل البهلوانيه. انقل المباراه لا اقل ولا اكثر، لا تجيد الا النقل. الا النقل. اما النقد بزاف عليك الصحوي فيه. اغلقتم المجال الجوي، ليس من حقكم باش تربطوا ما هو سياسي بما هو رياضي. السياده قال لك اش من السياده والجمهور كي غادي يدير يمشي على الحمير. دابا ولات دابا على مالي تونس صافي صلات عندي حتى هي العلاقه الدبلوماسيه توقفت. ايوا فين غادي يمشي هذا المغرب زعما؟ تمرغد الانسان المغربي عاد يجي يدخل الجزائر وما عندوش رغبه باش يدخل الجزائر، راه ما كيجيش للجزائر لا الجمهور ولا الفريق. واش ما كتفهموش؟ الجمهور المغربي ولا الفريق الوطني، الفريق الوطني اللي خاصو يمشي على متن الطائره المغربيه اي باش تشوفوا العالم وتشوفوا المكتبه الخطوط الجويه الملكيه، لان هي الراعيه، هي اللي كتنقل. اش بغيتي يكري طوبيسات من عندكم؟ ما عندكمش طوبيسات اصلا. يمشي لمالي ولا يمشي لتشاد عاد يدخل. اش من المنطق هذا السي محمد؟ مناش متخوفين بالضبط. وتلقوا يدخل الجمهور باش يعاود يربي هذوك اللي كانوا كيقولوا المروكي الحمار المروكي هاك البنان، باش يعاودوا يربيهم في قعر دارهم. واش ما كتضربوش الحساب الايام اللي جايه؟ واش ما عندكمش بعد النظر؟ واش عندكم غير قصار النظر؟ واش ما كتفكروش المنتديات واللقاءات اللي جايه؟ واش ما كتفكروش الامد البعيد؟ كتفكروا غير حدا رجليكم. رونها دابا ومولاها ربي. ايوا هو الكان 2025 كي غادي ديروا ليه؟ وفكها. الجمهور المغربي بغى يدخل الجزائر، نعم سيدي، يمشي للمناطق السياحيه ويتفرج ويتلاقى مع الجزائريات والجزائريين. باغيين تحرموهم؟ راه مدخول هذاك السي محمد، ومدخول للكاف. باغيين تحرموا حتى الكاف؟ ما قادينش على الاحتضان ديال هذه الملتقيات، وخرجوا راسكم من باب واسع وبقاو في عزلتين. راكم كتجروا العزله قد ما راكم معزولين. واخا داك النفط واخا داك الغاز واخا داك الملايير اللي كتقدموها، ولكن عقليا لا وليدي راكم في عزلتين. وراه بدات العزله ديالكم مازال عند فين ما تحركتوا. غادي يبقاو يطلبوا منكم شهاده الكفاءه العقليه. واش عندكم العقل سوي؟ تفكرون بشكل صحيح ام لا؟ النموذج هو حويفيض الضريريج ولا جميع الاعلام ديالهم يفكرون بمؤخراتهم. شوف هاد فينك شنو قال لك؟ والله الا ما عزيز بالله قال لك اسرائيل. اسرائيل والمغرب. قال لك كيخطوا من اجل الاطاحه بالجزائر. فاش؟ في الرياضه. ايوا فكها انت. عاوتاني الاتحاد الافريقي عاوتاني يدخل فيه عاوتاني اسرائيل والمغرب. ياك جريتو على الممثله ديال اسرائيل من الاتحاد الافريقي، دابا يدخل حتى في الاتحاد الافريقي عاوتاني كره القدم. اي عقلي هذا؟ والله الا بسلتو. والله الا بسلتو. والله الا المغرب الا عراكم. كتعرفوا شنو هي عراكم؟ عراكم. عراكم بمعنى الكلمه. زول لكم السروال وباقي لكم غير بعض الى عندكم داك اللباس الداخلي راه كيهودوا لكم غير بشويه. علاش بهاد العجرفه وهاد النخوه على النخوه؟ الله يعاون.